Salam alaikum, معكم ديكولز. مرحبا بكم في هاد لا نوفال فيديو تاع لو غيد الجيريان تاع بلود بورن. Et cette fois-ci انا حنديرو لا دوزيام بارتي تاع لو كوشمار دو منسيس. نعطيكم لو منيو واش كاين اليوم. الوغ نديرو لا دوزيام بارتي، نروحو نقتلو لي ديفيرون سورسيير اللي يديرونا لالتيراسيون فولي في هاد لا فيديو. نقتلو لو سيرفو دو منسيس، هذيك لا سورسيير الكبيره اللي كانت تيري علينا بلي فلاش. تانيك ريكوبيريو ان ايتام، ما نقول لكمش عليه شنو هو، مي سي ان ايتام راح يعجبكم بزاف. تانيك نريكوبيريو بلان جام بلان دي كوتسون، ونريكوبيريو تانيك ماشي ريكوبيريو او فات لقينا لوبجيكتيف تاعنا، لوبجيكتيف تاع لو جو كومبلي، وعلاش كارنا جابنا واش كاين واش ما كاش. اي بور سولا نروحو نضربو طلا على لي رون تاعنا، نشوفو واش رانا دايرين كوم رون. انا دايرين تاع لالتيراسيون فولي، انا لابسين ليكيبمون لي ريزيستي لا فولي. نلبس بك لو او قلنا سي لو ماسك اباك تاع ايلي لو كوربو. فوالا سون بيرد دو طون نشوفو بك واش عندنا كوم اوبجي. فوالا عندنا الاخر les tranquillisants, donc c'est bon. Alors, sans perdre de temps, on va directement le cauchemar de Mensis, mais cette fois-ci, on a une zone, l'offre de Mergot. Quelle l'offre de Mergot base et milieu. Bon, Mergot, quand même, ça fait un truc. On va une chauffe quand même. فوالا الوغ نخرجو وين قتلنا ميكولاش من قبل، نخرجو هنا في لو شون دو لي، نديماريو نقتلو هاد جو نسي با كيش نسميهم، كلاب غراب. فوالا نقتلوهم. راح نديكوفريو اون زون، راح نديكوفريو دو زون. اون بروميير ليو نروحو نقتلو هذاك لو سيرفو اللي كان يتيري علينا. اونسويت نروحو منا، نروحو نشوفو لي زينمي هادوك. نقدرو لو كان نروحو منا نلحقو لو بوس رابيدمون. لو بوس ما نقولكمش شكون حتى نرجعو راح نلحقو ليه باش نقولكم. الوغ هنا نحبطو هنايا. بون انا في لا فيديو دونخانمون تاعي مثل لهنا باسكو علاه يلزم نصوتيو في هاد التاقه هادي، هاد التويقه هادي صغيره. يفو اتر فوالا دو جوستاس جست. من قبيل صوتي تخبط في الحيط طاحت لتحت. فوالا نيكيبيو لي ترونكيليزون لهنا باسكو عندنا ان بون نجوزوه، وفوق لو بون هدايا اورغان انفيكتي. بون هذا سي تاع لي دونجون كاليس. فوق لو بون كاين اون سورسيير، كاين 3 سورسيير. الوغ نخلوها تافونسي شويه، غير تجي رايحه نورمالمون 4 كو تموت. فوالا نشربو ان ترونكيليزون. مداريا هاد لي سورسيير كي نقتلوهم دانيني يمدو لي دي جام، جو سي با هادي يمثل لي دي بال، جو سي با لا. فوالا لي كروسون مازال كاين زوج دو سورسيير. الوغ تحبو تروحو على لا غوش ولا على لا دروات كيف تو لي شومان ماناهم. برك نشوفو كاين سورسيير هنايا، راكو تشوفو فيها راسها راس الدنيا، وكاين واحد اخرى يلهاه. الوغ حنا نقتلو هادي رابيدمون، ما نخلوهاش تعنقنا. فوالا ونعاودو نوليو نتخباو هنا نشربو ان ترونكيليزون. صافي زوج. بون ريكوبيريو هاد ليتام دي بال تانيك. خلونا نقتلو هاد لا سورسيير هادي، شوها منا ما نخلوهاش تعنقنا كاع باسكو تعنقنا ديرنا لالتيراسيون فولي. فوالا لو كان انا بايبي، لو كان انا بالايبي اون مان شغل ما ديزيكيليبراش. عطات لي اون جام صافي بليزير، اون جام واحده اخرى صافي بليزير. هاد لي جام مدورين جينيرالمون ال سون بويسونت. فوالا اون فوا نكملو في لو بون هذا، لوبجيكتيف تاعنا سي كو نلحقو لو بون التحتاني. شوفوا لو بون التحتاني ومعمر بلي زيتام، هذاك هو لوبجيكتيف تاعنا. بصح قبل ما نلحقو لو بون التحتاني ندخلو لا زون هاديا كاين دي زاريني. اوكي الوغ لي زاريني هادوما صامتين شويه، نروح ناتيري واحد. فوالا باسكو لو كان يجو كاع والله مشكل. فوالا لو مالور سي كو يديرو دي ديغا. ديجا كي اللي كيدير زوج راني شامبيون دو موند. نزيدو هادوما
ونزيدو لو ديرني. نورمالمون هما يمدو دي بال. فوالا ريكوبيريو لي ديفيرون ايتام. دوك شوفو سي اون زون شابه، مي شنو يفو جوست واحد يكونسونطري معاهم، باسكو في هاد لا زون هادي قعدت لنا اون سورسيير، يسوفي نقتلو هاديك لا سورسيير من زوج نسمعو بلا فولي. مي قبل ما نقتلو لا سورسيير هاديك، لا سورسيير هاي هنا لتحت، قبل ما نقتلوها راح نشوفو واحد الحاجه هذاك راكو تشوفوا لتحت شغل واحد ان اورغان هكذا راه معلق عين هكذا. الوغ هذاك شكون؟ شوفوا لا زون اللي هي منا ولا نو منا، سي لا زون منين جينا حنايا، وهذاك سي لا سورسيير الكبيره اللي كانت تيري علينا بلي فلاش في الديبي تاع لو كوشمان دو 26. الوغ راكو تشوفوا هاي مشدوده شغل بالسناسل، حنا كي ناكتيفي لو ميكانيزم شوفوا واش يصرا. باي باي محل فراقك. فوالا رميناها في الفيد، مي مازال ما كملنا معاهم. الوغ حنا اون بروميير طون نصوتيو هنا، فوالا ونجو نتخباو هنايا، ما نروحوش على لاغوش باسكو كاين دو زاريني لهي وكاين اون سورسيير منا، حنا نجو على دروات. مازال باش نديبلاسيو، باسكو لو كان ديبلاسيو نكونو فوق هاد سي با كومون اون ابل سا، هاد لي بوتر هادوما بروبليم، نطيحو لتحتو نموتو ديراكت. ومانيش حايم ندير لا زون نعمر نتاعي، ندير لي بي ا دو مان، نتخبى سما جفي اون سورت باش ما تشوفنيش. فوالا غير تكون مولية نجي شحال نستري سي كي نجوز فوق هادوما توجور تبان لي راني حنطيح. فوالا نجي لهنا، انا وين ما تشوفنيش ماركيها ونبدا نضرب. فوالا نشربو ان ترونكيليزون، ريكوبيريو دي غالي، نحلو ان كوفر اللي يعطينا اون كلوش. لا كلوش هادي سي كوا؟ سي كو كي تلعبوا اون لين، كي تكونوا مع صحابكم زعما صحابكم معاكم في لا ماب ويكونوا مبليسين، ديروا هاد لا كلوش داويوهم كاع. بون فوالا فيو كو خلاص كملنا مع لا فولي وما نزيدوش كاع نسمعوا بلا فولي، جو ديزيكيبي كاع واش ما نسحقوش، ونلبس لارمور دو كان هيرس تاعي باش تكون عندي دي ريزيستونس فيزيك مليحه. فوالا اس مومون لا نقدر نقول لكم لي سي بون هادوك لي سورسيير ما زيدوش. فوالا غير الحق لنا نخاف نطيح باسكو تموتوا هكذا سي فريمون لاش. هادوك لي سورسيير ما زيدوش تسمعوا بهم. الوغ اللي كيديرو هاد لي دو زاريني هادو اللي نقدر تمعنا. فوالا اون بليس ما يمدو والو دي بال، واش ندير بلي بال انا. فوالا دوكا نروحو اون ديريكسيون دو بون اللي كان فيه حنا جينا من الفوق، هاوليك البون اللي جينا منو، ريكوبيريو كاع لي زوبجي اللي كاين لهنا. هنا سي بوكو بلوس دي سافوار دو ديمون دي جام. مي في الديبي تاع لا فيديو كنت حكيت لكم على واحد ليتام، قلت لكم ليتام هذاك سي لو كان تريكوبيري واحد تموتو بالفرحه، باسكو سي ان ايتام فريمون مانيفيك. فوالا كي ضربنا مع ميكولاش اون ريكوبيري اون كلي تفاق، نحلو هاد لو راكورسي. فوالا نخرجو في لا زون وين ضربنا مع ميكولاش. فوالا هاديك لا زون. الوغ ليتام اون كيسيون وراهو، اون فا جوست ريكوبيري ان افون ديرني ايتام او هنايا برك. هاهو ليتام اون كيسيون راهو وين كان لو سيرفو تاع مانسيس. يا اخي ديكروشينا لو ميكانيزم هنا الفوق، لو سيرفو تاع مانسيس كان هنا، طاح في هاد التربه هاديا اللي تام هاوليك. فوالا نطيحو غير لهنا. فوالا ما تموتوش كي طيحو لهنا. الوغ اللي تام هذا كي نلحقو ليه انا توجور كي نلحق ليه نفرح، نموت بالفرحه شغل صافي دير اوبجيكتيف اتم خلاص، اللي هو نقراو غوشيت سون، صافي دير كو نقدر نطلع لاغم تاعي بلوس 10. فوالا نخرج منا
الوغ من الديبي تاع لو جو جينا منا يا اخي ضربنا مع ان شاسور هنايا هامليك ديجا لو روبار سي هاد اللعيبات هادوما صغار هادوما ضربة يموتو اللي كيديرهم غابيدمون باسكو لو سيرفو تاع لو سيرفو دو مانسيس مازال ما كملت معاه لو سيرفو دو مانسيس مازال ما كملت معاه بون سي با ان كومبا كون معاه ولا راه يريح شغل يدي السقلة ويسكت هاي فوالا اللي كيدير هاد لي زينمي صغار هادوما ا مومون دوني يولو صامتين فوالا شحال نقص له كوبريسي مام هو ما دارش عليا كاع تري بيان الوغ اون فوا نقتل هادو عندي هنا لتحت هذاك حبيبنا هذايا ما تنساوهش هيا يعني ما حبش يعطاكي هاي شحال نقص ليه فوالا اون فوا اللي كيدير هذا نجي لهنا شوفو تماركيو كاين اسانسور يسي ديبلوكي راه ولا هنا هبط من الفوق جوستومون انا ناخدو هذاك لاسانسور مي افون سلا نقتلو هذا اللي حب يطبعنا في الفيديو فوالا اون فوا نقتلو هذا نديرو نجيبو لاسانسور كاين واحد الحاجه راني حايب نديرها بون كاباب نموت مي كوميم راني حايب نديرها راني حايب ناتيري هذا نجيبو لهنا جو نسي با اسكو كي ندخل في لاسانسور يتبعني ولا لا كاباب يتبعني يطيح لتحتو لا تشوف فوالا هنا ندخل هكذاك وقاسني يعني زعما تبعني وي تبعني طاح مانيفيك الوغ علاش جينا لهنا نطفي اللومبا تاعي تشوفوا لي سي اون زون شغل مبنيه على لو نيون فوالا راك تشوفوا زوج عينين هادوك سي با داك تشوفوا فيهم بان شوفوا لو سيرفو تاع منسيس هذا هو هذيك اللي كانت تيري علينا بلي فلاش هاي شو تبعنا بعينيهم بلاي تبعنا بعينيهم شغل لو جو لي ديفلوبور قالوا هدايا تقتلوه دو سات مانيير تالمو هبلكم في لو جو تالمو طلع لكم لي ناب كو تخرجوا زعافكم فيه فوالا بصح قبل ما نقتلوه اون فا ريكوبيري اون رون كيفاش ريكوبيري ولا رون هادية تو سامبلومون شتو اونتري اون كونتاكت مع لي غران زونسيان نديروها ونريحو نقابلوه بوندون واحد 2 مينوت ولا جو سي با شحال ما حسبتش فوالا نشوفو فيه هو يشوف فينا نريحو نقابلو فيه نريحو نقابلو فيه هكذا ما نديرو والو تيماجين جو كومبلي اونفان لا زون تاع منسيس يتالف فينا بلي فلاش تاعو من الفوق انا حايب نحرقو هكذا كيما راه تالمو هبلنو وعلاش راني مريح هكذا باسكو تو سامبلومون مومون دوني يبدل لا بوزيسيون تاع يديه ونربحو اون رون لون اللي تعطينا لي زيكو تصون بزاف كي نقتلو ان انمي مي هادي تمدلنا لي زيكو ماكس كي نقتلو ان انمي فوالا دوكا با يلزم نقتلوه باسكو يمدلنا ان اوبجي تري امبورطون في لي دونجون كاليس فوالا سي با نحب نوتيليزي ان بابيي دو فودر باسكو عندي
quand même راني نقصلو بزاف دو بابي بودر 1500 بوان quand même حاجة. فوالا نضرب فيه ما يهضرش كاع، شغل راهو ساكت، شغل راهو يدي الضرب وحامل. فوالا دوك كي نقتلو يعيط. فوالا فوالا اون فوا يموت هذا خلاص لافولي ما نزيدوش نسمعو بها. اي دايوغ راني فرحان لي هذاك طاح لتحت، والله صافي بليزير، باسكو كنت حايبو يطيح ايبا صافي بليزير، مالغري دينا زوج ضربات بالسلسله ما يطاح كومون. فوالا سي اون زون سوريلزي هكذايا في لو نيون. ميكولاج هو اللي خدمها، ما نساوش كاينين انمي هنايا مور هاد الحطبه. فوالا نقتلوه فيو كو لاخر مات. فوالا اون فوا نقتلو هادوما نعاودو نعيطو لاسونسور، بالك ديماريو تجريو ديراكت باسكو هاي تحت هاي الفوق على لاسونسور كاين البيت من تحتو. البون اللي تهبط نطلعو. فوالا بون تحبو تقتلو هاد الكلاب كيما تحبو نتوما. فوالا بعداك à ce moment là نروح ديراكتومون لو شون دو لوي، نعاود نطلع باش نروح ندير لا زون الاخرى. ونعاود نولي لو غاف دو شاسور باش نطلع لارم تاع بلوس 10 باسكو راني مضارب مع ميرغو. اي وي سي لا زون تاع ميرغو، انا لقينا ميرغو لا نوريس ميرغو ديجا تسمعوا ان بيبي يبكي لهنا كي تجو لهنا. برك قبل ما نضارب مع ميرغو عندي دي زينمي لي كيديرهم. فوالا نجي لو غاف دو شاسور. راح نطلع لاغم تاعي ا بلوس 10. اي وي فوالا راك تيماجيني نطلع بلا ما نجيب خبر لو كو بريسي. معليش نطلعو هادي لارم ساكري دو لودفيك ا بلوس 10 نيكيبي لها دي فورتيفيكاسيون دي جام ملاح. نشوفو واش عندنا كاع. ابارامون ما عندناش حاجه كبيره. سي عندنا هادي وراهي هادي. الوغ elle diminue de moins 5,7. بون معليش نيكيبيوهم نزيدو نشوفو هنا واش كاين. فوالا سي بون هكذا رانا فور. فوالا l'altération folie نحوها باسكو نيكيبيو لا رون اللي تعطينا بلوس دي كوتسون. نشوفو اذا عندي لي نيكروسون نطلع ماكسيموم باسكو راني حايم نلحق 40 في لو نيفو تاعي، في لو نيفو دو لي بوين دو في تاعي. فوالا Bienvenue, je dis très bien. نلحقو 40. مانيفيك تري بيان اوبجيكتيف اتم. فوالا بون نيفو دي مارشون تحبو تشوفو سي كون فو فولي. انا نروح نقتل اللي جيت على جالهم ميرغو. فوالا نديماريو. هاذيك اللعبة هادو تحبو تقتلوهم سي كون فو فولي.
عاودوا خرجوا لي سورسيال راك تشوفوا فيهم راكو تسمعوا في البيبي او الفوق باسكو ميرغو تسرق لي بيبي. الوغ هادوما ناتيريو بالواحد دوك تشوفوا ساهلين تكونطاريوهم فاسيلمون. يفكروني في لي زينيمي تاع وسمو تاع نروحو ناتيريو هذا قبل ما يطلع فوالا قبل ما يطلع. يفكروني في لي بوس تاع لي بواز انتردي هادوك ثلاثه هادوك. هيا راكو شوفوا وعلاه ما حبيتش نروح نضارب معاهم ليها باسكو تو سامبلومون كاين ماج او الفوق راكو تشوفوا فيه بالنار. واش ندير نجي نجري ونطلع دروج على لاكوش تاعي نماركيه ونبدا نضرب فيه. فوالا الوغ هنا ريكوبيري اني تاع مع لاكوش رابيدمون nécroson normalement. Ah non, deux pierres deux morceaux de pierre. Bon en tout cas on s'en fout parce que انا طلعنا الارم تاعنا في الجديس. عندنا حبيبنا الحلو في لهنا نروحو نديرو له باك ستاب. سي با مانيش حابب ريكوبيري دوكا لي فيور 200 باسكو علاه عندنا زوج حلالف واحد اخرين هاهم ليك. الوغ واش نجي لهنا باسكو لو كان ناتيريهم في زوج مشكل بروبليم. نجي لهنا كي ناتيري الاول سي باسكو نروح على دغوات ولا غاكوش نهبط شويه دروج. فوالا الاخر غير يدور نافونسي شويه باش ناتيري هذا. فوالا يجي يجري انا ندخل لهنا. فوالا اون فوا يدير وضعه قولي شو حاصل. سي نديرلو اتاك فيسيرال اتاك باك ستاب. فوالا اون فوا يقعد لي واحد نسيني نروح نجري عنده ما يجيش هو يجري. فوالا لو دوزيام il est plutôt سهل. فوالا دو فيور 200. ريماركيو ليها كاين دي زينمي راهم جايين. انا ريكوبيري هاد لي زيتام سي دي نيكروسون ونعاود نولي. فوالا ريكوبيري هذا اون جام جاب لي ربي هادي يلاه جام لي فيها لي ديغو. مي ا سمومون لا اون فوا ريكوبيري هادوما نعاود نولي نحبط لهنا باش نروح نقتل ليزار ونقتل دو زينمي. فوالا نقتل هاد لو ليزار هذا. شوفوا في لوريزون لها الجبال كدا شغل شو القمر كشعراهم مانيفيك. شغل سي اون زون جابده كاع على كلش كريي بار ميكولاش. الوغ هنايا نطلع بالعقل عندي ان ماج او لهيها راكو تشوفوا فيه. فوالا وعندي ما طاحش له ديراكتومون باسكو عندي ان انمي ها هو. فوالا اون فوا نقتل الانمي هدايا ندير موش شجرة عادي. فوالا ونروح عند لو موش. فوالا تري بيان ريكوبيري دي مورسو دو بيير كيف راهم غير يمدولي بالك نقدر نطلع لارما فو تاعي كاع. جاب لي ربي نطلع لارما فو باسكو ماك تفهمو علاش. فوالا نطلع لهنا ندير ريبير دو مان باسكو عندي 4 انمي لهنا. ونولي اللور. فوالا نسيي ناتيريهم بالواحد. اوه شحال نقصولي
فوالا اللي كايده واحد نزيدو هذا كاين زوج دو بيا دو كو صافي بليزير ريكوبيريو اون فيور 200 نورمالمون يقعد لنا لو ماج راكو شفتوه ضربناه دو كو ما قعد له والو ما قعد له فريمون والو وراهو هاوليك on a un coup يموت اوكي تري بيان اون فوا نقتلو هذا لو ديرني خلاص تقعد لنا غير ميرغو شوفوا شكون نلقاو لهنا نلقاو لا بتي ميريان هذيك بكاتشها اون ديري كو ميرغو شوفوا تانيك عندها شغل لي مينوت اون ديري كو ميرغو دارت لها لي مينوت وسرقت لها البيبي من كاتشها وهي راهي تشوف لهنا الفوق صافي جي راهي هنا ميرغو البيبي تاعها هنا بصح حنا قبل ما نروحو ليها واش نديرو سي كو نولو لو غاف دو شاسور نزيدو نطلعو النيفو تاعنا او نيفو دو لا فورس بون هنايا فيول دو سون دو يوزافكا فيو كو عندنا دونك معنا ما نديرو به اون فوا نقتلو ميرغو يا اخي هضرت لكم على واسمهم على لي كوردون امبيليكال une fois نقتلو ميرغو ben on récupère le troisième cordon عليها قلت لكم le troisième cordon récupéréوه en plein quête principal voilà très bien نشوف لي نيكروسون تاعي نورمالمون رفت زوج معهم très bien نروحو نشوفو لي جام هادوك اللي جبنا نديزيكيبيو كلش باش هكذا نشوفو واش عندنا الوغ 238 240 303 voilà 394 لا ريباريو برك الارم تاعنا فوالا نروحو نطلعو لو نيفو ونضربو مع ميرغو وراهي نطلعو نيفو في لا فورس فوالا دو نيفو في لا فورس افون دو ملاحة فوالا ونديماري ونشوفو ميرغو في الطريق نهضر لكم على لو باترن تاعها Donc, Mergo, il faut savoir que c'est la fille qui a deux grands anciens. Donc, du coup, elle fait partie des grands anciens. Et c'est la menace de Garnam et la présence lunaire. C'est pour ça Garnam recrute Anna justement pour نحوسوا على Mergo ونقتلوها. Une fois لقينا Mergo, donc نسيو نقتلوها. Alors le pattern تاعها شنو هو؟ c'est que à un moment donné ماشي à un moment donné في كاع لو كومبا il faut être super patient ما يلزمش شغل تروحوا وتبداو تضربوا وكذا وكذا ديروا لي بي ا دو مان روحوا ضربوها ان كو ديروا ان داش اون اريير هي كي دير ان دوزيام كو تاعها نتوما كيف عاودوا ولوا ليها ان كو ان داش اون اريير تجيبوها دو سات مانيير ا مومون دوني واش دير شغل تفدي ديها هكذا في السما شغل لونفيرونمون يولي سومبر الوغ نتوما واش ديروا روحوا ليكستريميتي شوفوا سي اون زون سيركولار روحوا ليكستريميتي وجريو ديروا اون كورس دوروا على لا زون دوروا على لا زون ما تقيسكمش كاع الوغ باش تجي ميرغو واش نديروا نيكيبيو نحو كاع لي زوبجي اللي ما نسحقوش نخلو غير ما باش اسك عندنا بابي يتفو ولا ما عندناش باسكو جو كخوا لي سونسيبل للنار بلوس كو بون ديروا الاخرين كوكتيل مولوتوف اون سي جامي ونشوفوا نخليكم مع لا سينيماتيك ونبريزونتي لكم ميرغو هادي هي ميرغو اللي كاع نحوسو عليهم هادي هي تسرق لي بيبي في لي غاف تاع لي غون زونسيون
الوغ عندها هاد الضربه تشكليزيني ان داش اون افون ان داش اون اريير. اونسويت عندها تبدا تريش هكذا. هنا اسمومون واش نديرو نسيو نجيبوها موراها. فوالا شتو هادي يفو ليفيتي. نسيت ندير عليها بوكتال مولوطوف نشوف. هاد لو كو دير ان تروازيام اون فوا دير تروازيام نضربها ان داش اون اريير. نو شابو كي دير هدايا نروح ليها. فوالا هنايا شوفوا احد دير شغل ديسباري شغل الدنيا قاع تولي كحلها. انا واش ندير نجي لهنا اكستريميتي تاع لا زون دو كومبا واني نجري. فوالا زون دو كومبا واني نجري ما تقيسنيش كاع. باسكو ا مومون دوني في لا دوزيام فوا كي تنفوكي هاد لو برويار هذا واش يصرا تجي اختها سا سور جومال ابارامون عندها اون سور جومال. دونك حنايا نريحو نجرو هكذا حتى وين باقي 2 مينوت سا دور ولا 1 مينوت سي با شحال حتى وين يروح البرويار هذايا. اونفا ماشي البرويار هذا لو تروك نوار هذا. شتو ماش قاعد تقيس فينا ما على بالناش كاع بيه كوم سي كو ما راناش كاع نضربونا. اون فوا يروح شتو وين كانتو احنا وين كنا. اون فوا يروح فوالا نولي اللور. يكون شويه اغريسيف. هنايا حد ديسباري دورو هكذا شوفوا وين تخرج. هاي خرجت منه. فوالا دير هاد لوكو كي تبدا تريش هكذا قلت لكم كي يجيبوها موراهم. هنا حد يسباري ثانيك تليفون حد خرج. فوالا هاي لك. هنا وهدي لو تروازيام. هنا ثانيك. هنا حتريش كيف موراهم. شتو سيت ان كومبا شغل ماشي نسيي نروح نضربها وكذا. هربت لي لهنا. نولي اللور. نزيد لها وحده. بون ما قصتهاش. هنايا كيف نجي ليكستريميتي ونبدا نجري باسكو هنايا تنفوكي خوتها. هنايا تجي خوتها فوالا واختها تخرج وين تكونوا نتوما. فوالا نجري غير نجوز اختها رالونتي. نروح نجري غير نعاود نجوز اختها رالونتي. هذه هي لاتيكي باسكو لو كان تكونوا في لازون وتبقاو تحوسوا عليها مومون دوني تتخبى لكم ما تعرفوش وين راهي تجيكم الضربه في ظهركم. شتو ها لهنا خرجت اون فاس ليا هكذاك وما تقيس فيا. فوالا اون فوا تكمل وراهي هاي لك. نعاود ندير ان بابي فودر. وحده en fait ما تقدروش ديروا لها دي كونتر. فوالا تتخبوا هاهي تلشق هادوما. تبدا تريش اتونسيون. هكذاك وقاستني يعني نعمر الدم تاعي عندي الوقت.
يتخبى. هاي à un moment donné دار شغل ان سو ولا اللوط. راكو تشوفو ما قعدلهاش بزاف الدم نورمالمون هنا. نورمالمون هنا سي بون فوالا ما خليتهاش ميم با ديسباري. باي باي. فوالا شتو سي ان كومبا فريمون ساهل ما فيه فريمون والو. يفو اتر باسيون برك ما تسيوش تروحو تضربو ان كو جبد ان كو جبد دورو عليها. فوالا بون جو نسي با علاش راني بهاد لا بوزيسيون هادي والله ما على بالي علاه. كوشمار إليميني. فوالا ان تيير دو كوردون امبيليكال. صافي دير كو دوكا راهم عندنا ثلاثة. نشوفو نفيريفيو رابيدمون. 1 2 3 4 1 2 3 فوالا. صافي بليزير قتلنا مارغو. اوبجيكتيف اتان. كوم لوبجيكتيف a été atteint. واش نديرو نروحو نشوفو غيرنام دوكا. ا تو سويت. شوفوا الصرا. En fait, الصرا c'est que غيرنام une fois يا اخي لا بريزونس لونار واش قالت له كي تقتل مارغو تقدر تريبوزي اون بي ريب. الوغ اون فوا قتلنا مارغو دوكا يقدر يريبوز اون بي اي دوكو حرق لاتوليي باسكو ما يخلي اوكين بروف سي بون خلاص. مي باغ كونطخ حنا نقدروا ندخلوا لاتوليي صافي با دير نحرق كو ما نقدروش نطلعوا لي زارم تاعنا وما نقدروا نديروا والو. دونك نقدروا فورتيفيكاسيون فوالا نقدروا نطلعوا نريباريو لي زارم تاعنا كيما نحبوا فوالا. مي قبل ما ريباريوهم اونفان قبل ما نروحو نشوفوا واش كاين نهضروا مع لا بوبي نسمعوا واش تقول لنا. Brave chasseur, vous êtes venu. L'aube poindra bientôt. Cette nuit s'achèvera et ce rêve avec elle. Gehrman vous attend au pied du grand arbre. Très bien. Que les échos vous donnent de la... Laissez-moi. شو واش قالت لنا غيرنام vous attend au pied de l'arbre. نطلعوا لا فورس 34 فوالا. اي لو بيي دو لارب سي هنايا هذيك الباب اللي وريتها لكم في الديبي تاع الجو. قلت لكم هذه نحلوها بيان ابخي فوالا لهنايا محلوله. اي غيرنام راهو هنا لداخل يستنى فينا باش يهضر معانا فوالا. الوغ مي حنايا بون vu qu'on est arrivé à la fin تاع لا فيديو سي بون خلاص ما نزيدو نديرو اوكين زون ابار كو نهضروا مع غيرنام نشوفوا واش يقول لنا. بصح شنو قعدت لنا اون كات اللي هي نروحو نشوفوا اريانا يا اخي كانت توجع واش بيها. نزيدو نروحو نشوفوا شفاو هذيك الطفله صغيره بنت بير غاسكون يا اخي قلنا لها روحي لا شابيل وكلاها الحلوف. مي حنايا دوك واش نديرو سيكو نروحو ليها نروحو وين هضرنا مع لا بروميير فوا. ابارامون عندها ساسور جومال جات ما صابت حتى واحد. نروحو نشوفو ساسور جومال فوالا. وتانيك نروحو نشوفو جيلباب هذاك اللي عطانا لونس فلام تانيك قالنا شفناه مريض كدا نروحو نشوفوه. مي هادوما في لا بروشين فيديو ان شاء الله. اون تو لي كا حنا كملنا مع هاد لا فيديو. شتو ميرغو سي لو بوس لو بلو فاسيل تاع لو جو كاع جاب لي malgré que c'est le dernier boss اللي شفناه. c'est le dernier c'est le boss le plus facile. Il faut être juste patient معاه هذا ما كان. فوالا دونك je suis content اللي كملت هاد لا فيديو هادي. واش نقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله. يعطيكم الصحه والسلام عليكم.